بطبيعة الحال شي وحدين بغاو يغلطوا الناس، هذاك اللي قال لك نحن نحارب الإسلاميين لحماية المسلمين، بطبيعة الحال حتى واحد ما غادي يفهم هذه العبارة، اللي فسرها يقولها لنا، غادي يحيروا فيها الفلاسفة الكبار. أنا كنستسمح السي نبيل لأن كنتذكر واحد السيد واحد النكتة كيحكيوها يمكن صحيحة يمكن ما صحيحاش، قال لك قرا في الاتحاد السوفياتي شي قبل في الستينات ولا في السبعينات، قرا في الستينات والسبعينات قبل كان، قال لك قرا في الاتحاد السوفياتي جا هو في واحد القرية بعيدة، مشى فاش مشى دخل للدوار كيقول لباه خصنا الثورة، والثورة جاية والثورة جات، الناس ديال الدوار سولوا باه قالوا ليه أش جاب الولد أشنو اسمه، قال لهم راه حمق، البقرة كيقول لها الثورة. المواطنون المغاربة لم يفهموا هذا الخطاب ديال الإسلاميين المسلمين، ماشي دابا ما هذا الخطاب؟ نقول لهم إلا كاين غير احنا اللي كتعنيو، احنا خلينا لكم هذا الإسلام يديه أسيدي معاك. احنا يكفينا أن نكون مغاربة مسلمين نعتز بالثقافة المغربية كافي. هذا التغليط عن طريق صنع مقولات، نحن لم نقل قط عن أنفسنا نحن إسلاميون، الآخرين كيقولوها، احنا ما داخلينش في هذا الموضوع، احنا كنقولوا المبادئ اللي كنآمنوا بها، ونعتبر أول المسلمين في المغرب، أول الإسلاميين إلا بغينا نختاروا هاد الشي في المغرب هو زعماء الحركة الوطنية كاملين وعلال الفاسي في مقدمتهم.